اليوم موضوعنا كلش مهم، موضوع هواي يتراسلون وياي على رسائل الصفحة، هو كيفية سلق البيض. البيض هذا مثل روح الإنسان. وعندي بعد موضوع ثاني هو كيفية تقشير البيض المسلوق. لازم كلكم الأطلس السايق علينا وصار بنشر وانقلبت السير. الحد هسه بعدك عندك كرش، الحد هسه ما تقدر تنام على بطنك، مالك غير ابو شافوط. ابو شافوط، ابو شافوط. ابو شافوط الحل المثالي للتخسيس وازالة الكرش. ابو شافوط، ابو شافوط. صدر back، حواجب back. ابو شافوط، ابو شافوط. ابو شافوط. هسه عندك بس هالعظمتين ابو حسين بيا ايد البات. والله ان شاء الله نقول باليمنى. الو ابو حسين، ما قاعد اسمعك، بيا ايد البات. باليمنى، باليمنى استاذ ماجد، باليمنى. الو ابو حسين، تسمعني؟ بس وطي لي شوية صوت التلفزيون. باليمنى، باليمنى استاذ ماجد. اعتقد الاتصال فصل ويا ابو حسين، وللاسف البات كان بايدي اليمنى، مع الاسف تقدر. يا صديقة، شلون حبيتي حبيبي بكل صلافة؟ واللي الناس رددوه كان دعاية لروايتي الجديدة. يعني كنت بتخدعيني الوقت ده كله؟ بتمثلي عليا، تقربيني منك، وفي الوقت نفسه نازله فيها طعنات، تقولي لي انت اغلى حاجة عندي في الدنيا، وانا وسيلة رخيصة للدعايه. مش معقول، مش معقول ابدا تكوني فنانة. احفظ أدبك يا إبراهيم، احنا قضينا يعني صراحة فشي رهيب الطعم هاي الفطائر. هاي شنو تقرص حق الشفايف؟ سابق الشفايف، حاليا السفايف. حضرتك استاذ فرقع، شنو تقصد يعني بهاي الكلمة؟ كاكا سحر، اني هذا اقول يمكن انه هو مخبول استاذ حمزاوي، او ما اعرف شنو دي هذري. اخرس دايح، اخرس دايح، اخرس دايح. اخرس، انا اصلا ما شرف اقعد دايح مثلك. واحد اسمه فرقع بسنة 2020 مخبول دايح ست سحرات. ما بالله ما اكلم هذا يما، هذا مخبول جاهل مخبول. يا اقول لك هذا مخبول كاكا سحر، دايح. امشي والله، حتى يعني انا مضطر. مخبول هذا كاكا سحر، مخبول. يعني وقت ما ظل مخبول المخرج. نجمة. والآن مع برنامج أكو فتافه. اقول لك علاوي، اكو مرة بيتزا وهمبرجر وكنتاكي قاعد يركضون بالشارع، ليش؟ ليش؟ لأن وجبات سريعة. بعد اسمع هاي. شنو؟ ليش الخشب يتيم؟ ليش؟ لأن مقطوع من شجرة. لعد اسمع هاي، امي من تطبخ تمن اوقف يمها وابتسم، ليش؟ ليش؟ على مودي يصير تمن بسمتي. اكو فلاح سجنوه، ليش؟ ليش؟ لأن يسوي مشاتل. زين اكو قلاص شاي اخذوه للمستشفى، ليش؟ بس لا ببالي ليش؟ لا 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 لا، لان في سكر. اكو عنكبوت قطعوا شبكته، ليش؟ ليش؟ لان ما دافع اشتراك. لعد اسمع هاي، مرة واحد راح قاعد يشتري قلم دا يكتب بيه، كان يكتب سي. لعد باوع، اكو واحد واقف براس الشارع شايل بيده سيم، ليش؟ ليش؟ على مود يقولون شوفوا هذا شاب وسيم. لعد مرة طماطية عطست قالت كاتشب. داك هاي. لعد اكو واحد شاف ساعة واقفة جاب لها كرسي. اكو مرة بنطرون ودوه للمستشفى، ليش؟ ليش؟ لان بيه جيوب. انت تعرف شوكت اخليك على راسي؟ اي شوكت؟ من تصير قمله. لعد اكو صباغ اتعارك ويا مرته هددها بالطلاق. اكو محامي رجعوا للفرن. اي ليش؟ هي هاي خلصت النكتة، محامي ورجعوا للفرن. انا اكثر شيء اخاف منه الحسد، تعرف ليش؟ ليش؟ لان الحسد ملك الغابة. اقول لك على شغله تمشي بيها طول عمرك. هي يقول رجليك. لا وصلت حدها، تسمع هاي القوية. لا تسمع هاي، مرة واحد راح الواحد صاروا اثنين. اكو سكران راد يقتل مرته حط لها مسدس بالاكل. لعد مرة واحد شاف الشيطان قعد قرا وياه. ليش؟ لان الشيطان شاطر. الهم ثلاث انواع. بس انا دا اشوف قدامي ثلاث اصابع. ما لك علاقة باصابعي. هم سعيد وهم حزين وهم برجر. زين ليش الشيطان ضعيف؟ لان ما ياكل. لان الشيطان الرجيم. اقول لك نكتة؟ شنو هي؟ نكتة. اكو مدرب دخل الملعب وبيده خاشوقه. شو يسوي بيها؟ عمود يحرك اللعب. اكو برتقالة مع صوره وبرتقاله مع فيديو. اكو فد يوم واحد حب يمشي محبة. اكو واحد مرة شرب قهوة الكراسي وقفت بزردومه. تسمع هاي لعد. اكو فد يوم بخيل ابنه مات قام يبكي عليه بعين وحده. اكو واحد مرة وقع بالحب انكسرت رجله. اكو صاروخ سوى رجيم صار تحميله. اكو ضابط مرور خلف واحد يتكلم بالاشارة. اكو واحد خبيث يتزوج واحدة خبيثة جابوا ولد مسوي روحه ميت. ليش الياباني يخاف؟ لان عيونه صغار. لان شابان بالانجليزي. مرة واحدة تزوجت من ورا ابوها، ابوها دار وجهه كان يشوفها. هذا تعداني بالسخافه، لك ما اسمح لك. تضربني راجديات على خدي؟ لعد وانا اضربك على اسكت ما اسمح لك. لك تضربني راجدي ودبس؟ بس عاد بس. لعد مرة واحد لقى قملة براس السنة. مرة من المرات واحد مات باقي الارقام زعلوا عليه طش. لعد اكو مرة واحد خبيث طب للجنة قفل الباب وراه. مرة واحد كريم تزوج واحدة كريمة جابوا ولد الطول الجيران. دش. 2000 years later. مرة نكتة شافوها تبكي ليش؟ قديمة لأن ضحكوا عليها. راكاي.